الاخوان مهاجرين وافارقه جنوب الصحراء طغاو علينا بزاف في واحد الحي اللي هو دوار الكدياب والغريب، كاين في مراكش، في قلب مدينة مراكش. هذا الفيديو اللي غادي تشوفوا دابا راه الرعب. جلست انا نضرب نتزف، كيفاش ما تزف؟ وتيجي فيهم كاع الحجر وما تيوقع عليهم والو. شو داك الكسيور، داك الكسيور راسو خدام، داك الكسيور يبان. مريم، والله الا تيسوق يا صاحبي، والله الا تيسوق يا صاحبي. وكنتمناو من السلطات المحلية والسيد الوالي ديال مدينة مراكش، ولي امن مدينة مراكش، تدخل صارم مع هاد الناس هادو. راه طغاو بزاف، راه بزاف ديال المشاكل وتنعانيو معاهم، والله الا تنعانيو معاهم بالله. سجنوا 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 سجنوا. تيتفعوا الديور هادو. لا لا ما شافنيش. زائد الشفرة مطورتين في تشفرت بزاف. والله الا كنتمناو من السلطات، كنتمناو يديروا شي حل، يديروا شي حل. دوار الكديه بولغريب في قلب مراكش، معروف هذا الدوار هذا، راه طغاو بزاف، راه والله الا طغاو. والغريب في الامر هما مجهولين، مجهولين، ما كاينش مع من تهضر. الا بغيتي تمشي كاع déclarer بهم، شنو بغيت تقول ليه؟ ما كاينش مع من تهضر والو. بنادم ما عنده لا اوراق لا اقامه لا والو، ما كاينش مع من تهضر. مجهول ضد مجهول، اي حاجة وقعت لك ضد مجهول. حنا ماشي ضدهم او شي حاجة خايبة او الترحيل او التعسف عليهم ولا شي حاجة، ولكن عيش بحالك بحال ايها المغاربة، عيش حازتك الوقت هنا في المغرب، عيش سليم، مالك شنو خصك؟ الله يدير شي تاول ديال الخير وصافي.